اللهم إني أسألك خير هذه السنة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر هذه السنة وشر ما بعدها. اللهم إني أسألك هذه السنة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. رب عام مضى نسألك فيه العفو والعافية، وعام أتى نسألك فيه أملا ورزقا ونورا وسعادة وعافية وسرور. اللهم قربني فيه إلى مرضاتك، وجنبني فيه من سخطك ونقماتك، ووفقني فيه لقراءة آياتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قد أقبل علينا عام جديد نسألك فيه من خيره ونعوذ بك من شره. نسألك اللهم أن تجعله عام خير، وأن تنصر الإسلام والمسلمين. اللهم في هذا العام لا تدع لنا أمرا إلا يسرته، ولا حلما إلا حققته، ولا أمنية إلا أسعدتنا بالعيش في جمال واقعها، ولا دعاء إلا أثلجت صدورنا بقبوله. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم إني أسألك خير هذه السنة المقبلة، يمنها ويسرها، أمنها وسلامها ونورها وبركتها، ونعوذ بك من شرورها وصدودها وعسرها وخوفها وهلكتها. اللهم إنا نستودعك سنة ستمضي من عمرنا، أن تغفرها لنا وترحمنا وتعفو عنا وتبارك لنا في أيامنا القادمة، وتصلح نفوسنا وتيسر أمورنا وتحقق أحلامنا. ربي اكتب لنا في السنة القادمة فرحة تغير بها مجرى حياتنا على الأفضل لديننا ودنيانا، وأن تحفظ أولادنا وعائلاتنا وأصدقاءنا وأحباءنا، وتمتعنا بالصحة والعافية، وترزقنا الرضا والقناعة، وتشفينا وتعافينا، وتغفر لنا وترحمنا، وأنت أرحم الراحمين. ربنا وتقبل منا، إنك أنت السميع العليم. اللهم آمين يا رب العالمين.